انا سميت بنت سكوري حليمه، وليدي ابرو كريم. كيصيد مسكين 5 سنين وفي البحر، ما صابت له وريقاته، باقي في الجمعيه وخدام مسكين هو وصحابه بخير على خير، كيخرجوا هما جوج ثلاثه وكيصيدوا كيدير ديك الشعره. هذاك النهار قال الوالده اعطيني حوايج لبسهم يكونوا سخار كاين السمر، عطيني مسكين حوايج سخان، عطيتو ميكا ديال اللحم، عطيتو بطاطا، عطيتو بطاطا، عطيتو مطيشك شي الاخر اللي غير قيو سير ولي دير عشاكم. تامس مسكت طلعت عين من فوق داير الوالده، قلت الله يلقيكم التيسير. قال لي بغيت دعائك الوالده. طلق مسكين في الفيس في الليل في عشيه مع ديك شي جوج لثلاثه دوا مع باه، قال لي ها انت الوالد، ها الشعره فينا هي هي، وها حنا. قال لي بغيت الدعاء ديالك انا محتاج ليه. قال لي الله يسهل لك موليدي. انا مشيت عند بيت عيطوا لي يجي، عيطوا لي مع شي ربعة ونص، هما في خبار ما قالوش لي انا عندي السكري، ما قالوش لي حتى. قال لي جي، قلت اش كاين؟ ما كاين حتى حاجه، غير جي. ملي جيت لقيت الدنيا عامره في الباب، قلت الله وليدي هو هذا، انا بغيت وليدي يبان دروك هيا باكي قلب دروك، راه مول الدار ووليداتي والعائله، راه كلشي في العكارطه وفي الكاب كيقلبوا. نتمنى والله تيسير. لا ولي ما عندي خبر عليهمش. نهار سبت عشيه مع باه صافي، هادشي اللي كاين وليدي. وليدي الله قال لي بنتزوج الوالده، يلاه مسكين غير يقول بسم الله والحمد لله على كل حال. الحمد لله، اللهم لك الحمد. الى مات الله يرحمه، راه مات شهيد، كان باغي في قيد الحياه بغيت نشوف وليدي. هادشي ما كنقول وليدي 5 سنين مسكين هو كيبحر بلا وريقات بلا والو. صابت ليه وريقات الوليه ما تقبلوش ليه، وصابت ليه الايمه وريقاتو، دفعنا مع الجمعيه، باقي في الجمعيه ما دفعهم كاع لا مارين، واللي عطى الله وليدي هو هذا.